مساء الفل على أجمل ستات في عالم مولي. النهاردة هنتكلم عن غسالة الأطباق أو غسالة الصحون، أهميتها، فوائدها، ازاي نهتم بيها، والصيانة اللي المفروض نقوم بيها علشان تفضل دايما تغسل بشكل كويس. كل ده هنقوله النهاردة. أولا أنا غسالتي وايت ويل زي ما انتوا شايفين. هي بقالها معايا دلوقتي 5 سنين أو 6 سنين كمان من وقت ما اتجوزت. بصراحة هي جميلة ممتازة. في وقت من الأوقات كده ما كانتش حلوة معايا، وكانت الكوبايات بتطلع مش نظيفة، وهقول لكم السبب. بصراحة كان إهمال مني وفهمت السبب بعد كده، فحبيت ان انا انقل لكم تجربتي بحيث ان انتوا في بنوتات كتير بتسأل يا ترى غسالة الأطباق مهمة، يا ترى اجيبها ولا لأ. انا برضو كنت في نفس الحيرة دي وانا بتجوز، فحابة انقل لكم تجربتي. اولا من حيث اهميتها، لا هي مهمة. بصراحة اول سنة ما كنتش مدركة قوي اهميتها ولا عارفة ان هي مهمة ولا حاجة، لان يعني زي ما انتوا عارفين اي بنوتة بتتجوز بيبقى دوبك طبقين وكوبايتين ومعلقتين، هم دول اقصى حاجة ممكن البنت تستخدمهم. بس بعد ما جالي بيبي وابتدى بقى ياكل ويبهدل بقى اطباق، يوسخ اطباق على معالق حاجات، بس كانت في البسيط كده، كنت برضو مش محتاجاها قوي غير في الايام اللي عندي فيها عزومات. بصراحة كانت بتنقذني في ايام العزومات. بعد كده طبعا جالي البيبي التاني، وهنا بقى بدأت تظهر اهميتها بطريقة كبيرة. لما جه ابني التاني وبدأ بدأت بقى احس ان انا بجد بقيت ام بقى، وفي اطباق وفي مواعين بقى وفي كوبايات. هنا ادركت اهمية الجهاز اللي انا جبته وفضل مستخبي جوه الضرفة سنتين. طبعا بدأت بقى ايه ده، ايه كمية المعالق دي، ايه كمية الكوبايات دي، طب ايه كمية الاطباق دي، وايه ده كله. هنا بقى عرفت ان انا بجد جبت كنز في البيت. انا عايزة اقول لكم ان غسالة الاطباق دي كنز في البيت. لو فعلا بتستخدموها صح بشكل مظبوط، بتعتنوا بيها وبصيانتها، هتعتبر كأنكم جايبين كنز في المطبخ. انا بحبها جدا، وعندي واحدة صاحبتي برضو دايما تقول دي اغلى حاجة في حياتي لان احنا بنحبها جدا، بتوفر معانا وقت كبير جدا لان انا بشتغل. فيدوبك على قد ما بعمل اكل لولادي، على قد ما بخصص وقت اقعد العب كده معاهم شوية. فغسالة الاطباق طبعا بتريحني كتير، بتوفر لي وقت ان انا بقى ما اقعدش اغسل في مواعين كتير قبل الاكل وبعد الاكل والحاجات دي. لحد دلوقتي بالنسبة ليا المقاس ده مكفيني. بالنسبة لي لحد دلوقتي المقاس ده مكفيني، وهي تقريبا دي الاربع افراد. دي شكلها من جوه، شايفين ده دور واحد بس. بتاعتي في بتبقى دور واحد بس بتبقى ضيقة اضيق من دي، لا دي حاساها متوسطة الحجم شوية ما بين الرفيعة وما بين الدورين. طبعا لحد دلوقتي دي مكفية قوي اطباقي ومعالقي وحاجاتي اللي انا بستعملها مع ولادي. بس طبعا بتمنى بعد كده ان انا اجيب الاكبر اللي هي دورين، لانها تريحني اكتر بقى لو احتياجاتي زادت اكتر ولادي كبروا. متهيألي هحتاج بقى اللي هي 7 افراد. لكن لحد دلوقتي دي على قد احتياجاتي. يعني لو انتي عروسة جديدة وبتفكري تجيبي الحاجة اللي انتي محتاجاها بالظبط دلوقتي، يبقى جيبي اللي هي زي دي الاربع افراد. بالنسبة لماركة وايت ويل، ماركة كويسة، ما حسيتش ان في مشكلة معاها. كده كلمتكم على اهمية الغسالة بالنسبة لي وتجربتي معاها. هنتكلم دلوقتي عن ازاي نعمل لها صيانة وازاي نهتم بيها بشكل دوري عشان نتجنب المشاكل اللي بتواجهنا معاها. من تلاقي الغسيل طالع شوية مجير، شوية مفيش اللمعة اللي المفروض تبقى على المعالق والكوبايات والاطباق. ساعات تلاقي الغسيل طالع فيه مية منقطة كده عليه، مش معموله دراي كويس او متنشف كويس. كل الحاجات دي هنقول سببها، بس الاول هنتكلم عن ازاي نهتم بيها وازاي نعمل لها صيانة دورية عشان تفضل دايما حلوة ودايما تدينا النتيجة اللي احنا عايزينها. ده درج المسحوق. هنا بنحط المسحوق بتاعها. ده معمول علشان لو عندنا كبسولات اللي هي الجاهزة اللي فيها
المساعد الشطف والاريال مع بعض. ده المكان بتاع مساعد الشطف وفيه ارقام اهي، يفضل ان احنا نختارها على رقم 4. تمام، انا جايباها على 5 عشان انا بغسل كتير. تمام. هنا بقى طبعا بيجي مع كل واحدة دليل ازاي نرص الاطباق كويس والكوبايات. بس في موضوع مهم قوي واجهني ولازم اكلمكم فيه، وكنت بعاني من مشكلة كبيرة ما كنتش عارفة ايه السبب. المشكلة اللي كانت بتواجهني ان دايما كنت بلاقي الكوبايات مجيرة مش مشطوفة كويس، مع ان انا عارفة ان الشطاف نضيف وانا غسلاه كل حاجة، بس ما كنتش عارفة ايه السبب. بجد كنت متضايقة من الموضوع ده لحد ما اكتشفت اكتشاف يعني قد ايه تافه وقد ايه كان عامل لي مشكلة كبيرة. شايفين الكوباية دي كنت دايما بحب احطها كده علشان اعقمها يعني، ومن بواقي اللبن والحاجات اللي اولادي شاربينها. فكنت بحب ارصهم كده. شايفين الجزء ده بقى اللي تحت ده كفيل يمنع ده بيمنع الشطاف اللي جوه ده اللي بيغسل بيلف. ده الجزء الصغير ده هيخلي الغسيل كله ما يتغسلش. كنت دايما كل يوم برص زي ما انتم شايفين كده. الكوبايه دي عندي منها 6 مثلا، كله مرصوص جنب بعضه كده. يجي الشطاف يلف يقف عندها ستوب، على كده الغسله كلها تطلع لي زي ما حطيتها. لا وكمان ميه مترسبه وحاجات كتير قوي. فاهم حاجه تخلي بالكم الحاجات اللي نازله عن الجزء ده كده، لو نزل فيه حاجه كده منعت الشطاف يلف خلاص. دايما نخلي بالنا ان مفيش معلقه تبقى نازله من الجزء ده كده لتحت، مفيش كوبايه شاليمو حاجات زي اللي احنا بنحطها عشان نعقمها وش ببرونه، او النيبلز بتاعه الببرونه تبقى مقلوبه كده. لا نخلي بالنا، الحاجات دي بتمنع الشطاف ان هو يدور. تمام. نرص الحاجه بشكل كويس وما نمنعش الجزء ده انه يبقى فيه جزء نازل من تحت زي ما قلت لكم. بعد كده صفايه المعالق لازم تتغسل بشكل يعني قولي كل 3 مرات لازم تتغسل. لان الجزء ده كده تحديدا اللي تحت ده هنا، الجزء ده كده ده بيشيل دهون اللي نازله من المعالق كلها. تمام. فالغساله بتبقى سخنه، بعد ما تبرد الغساله الدهون دي بتتكون على مكان المربعات ده، بتتكون عليه الدهون، وبعد ما بتتكون بترجع تاني مع الغسيل الجديد تسيح مع السخونه الجديده بتاعه الميه الجديده، تسيح تاني وتبدأ تنزل تاني على المعالق الجديدة اللي بتتغسل من الأول، وتفضلي في الدوامة دي مش فاهمة ليه المعالق مجيرة، مش فاهمة ايه اللي بيحصل معاكي. اللي بيحصل معاكي ان لازم الجزء ده يتغسل كويس. على فكرة انا بالنسبة لي غسلتي الجزء ده كله بيتفك عن بعضه. شايفين يعني ال4 اماكن دول بيتفكوا من هنا كده، ليهم مكان بيتفك. طبعا كل غسالة وليها ديزاين، بس كل ما قدرتي تفكي قطع اكتر جواها وتغسلي اكتر يكون افضل. كل ما قدرتي توصلي للاعماق دي كويس، طبعا بايه ده بصابون بقى، يعني ناخدها على الحوض ونغسلها كويس على الحوض بصابون، وبنلفت المواعين كده نشطفها كويس من جوه ومن بره ومن كده، علشان الجزء ده مهم قوي.